السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكملو الكور ديال الشيمياء على موقع www.exomaroc.com. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو لو نومبر دو اوكسيداسيون او مصطلح اخر لو دوغري دو اوكسيداسيون، حيت سمع دوغري دو اوكسيداسيون راه هي لو نومبر دو اوكسيداسيون. الوغ على حسب البروف شنو خدام لك نتايا في الكور ديالك. الوغ اول حاجه باش نعرفو لو نومبر دو اوكسيداسيون كنعرفو انه نومبر عدد، يعني العدد ديال واحد الاوكسيداسيون اللي كنحددو. الوغ اول حاجه نشوفو النوع الاول، نشوفو لا نومبر دوكسيداسيون ديالو وهو المونو اتوميك. المونو اتوميك كينقسم لجوج، كاين مونو اتوميك نيوتر اي مونو اتوميك اي يونيك. الوغ المونو اتوميك شكون هو؟ هو واحد العنصر كيميائي سامبل ما كيكونش مرتبط مع شي عنصر واحد، يعني في جدول الصفري تلقى عنصر واحد هذا كيتسمى مونو اتوميك. الوغ نيوتر يعني انه ما كيكونش عنده واحد لا دوغري هنايا كما كتشوف، ما كيكونش عنده هنايا اوس ناقص جوج اوس ناقص واحد كما كتشوفوا سي اش اف سي ال الى حيدنا جوج او اي اش صافي. هادو كيتسمى مونو اتوميك نيوتر. هادو لو نومبر دو كتبوا هنايا لو نومبر دو لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالهم اشنو كيساوي بالنسبه لهذا؟ النومبر دو اوكسيداسيون كنرمزوا له ان او، هذا هو النومبر دو اوكسيداسيون كيساوي لنا توجور زيرو. الوغ النومبر دو اوكسيداسيون ديال هاد العناصر كيساوي زيرو اذا كان هاد العناصر مونو اتوميك نيوتر. وبالنسبه اذا كان مترابط مع ذاته مترابط مع نفسه، بحال هاد سي ال 2 راه مترابط مع نفسه، او 2 مترابط مع او 2 اخرى نفسها، اي مترابط مع اي اخرى، اش اكسيتيرا راه مترابط مع نفسها، اف 2 اس 2 اكسيتيرا، سي 2 اكسيتيرا. النومبر ديالو كيساوي لنا زيرو. هذا هو النوع الاول بالنسبه للنومبر دوكسيداسيون وهو المونو اتوميك. النوع الثاني وهو المونو اتوميك اي يونيك. بالنسبه للمونو اتوميك اي يونيك سامبل، وهو اللي كيكون عنده لا دوغري. هنايا عندك هنايا دو بلس، عنده لا شارج. لا شارج هنا كيما كنشوفوا موجبه دو بلس، لا شارج نيجاتيف، لا شارج 3 بلس. هذا لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالو هنايا نديروه هنايا. الوغ يعني انه كيتكتب على شكل، نديرو هكا لا فورم ديالو على شكل اكس اس ان، اما كتكون بلس ولا موان. لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا العنصر هذا، لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالو شحال كيساوي؟ كيساوي لنا بلس ولا موان ان داك العدد اللي عندنا هنايا. اكزومبل بحال بي هذا ام جي دو بلس، ام جي دو بلس. الوغ ام جي دو بلس لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالو، دو اوكسيداسيون هو لو نومبر اللي عندنا هنا. دو بلس يعني بلس دو صافي. الوغ بي ار الوغ شنو عندنا؟ بي ار موان، يعني ان النومبر دو اوكسيداسيون ديالو موان ان صافي، موان ان. الوغ هذا اف او 3 بلس، الوغ النومبر دو اوكسيداسيون ديالو هو بلس 3 اكسيتيرا. الوغ هادشي كيما كنشوفوا انه ساهل بزاف. الوغ نمحيو هادو. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي الاولى. البارتي الثانيه نشوفوا شكون هو بولي اتوم. بولي اتوميك سي سامبل هو بحال المونو اتوميك، غير هاد المونو اتوميك كيكون عنصر واحد، اما الا زدنا لواحد المونو اتوميك اخر، واحد العنصر اخر، كيولي بولو اتوميك، يعني متعدد الذرات. يعني كيكون عندنا ان ومعها اش، عندنا سي ال ومعها او اكسيتيرا. هذا كيتسمى بولي اتوميك. هذا باش نجبدو لا نومبر دو اوكسيداسيون ديالنا. الوغ هذا الصيغه ديالو علاش كيتكتب على شكل اكس، اكس مترابط مع ا اكزومبل هكا، و بي وهكا سي اكزومبل بحال هكا هكا، وكيكون عنده اس ان بلس موان. الوغ اشنو قلنا انه بحال هذا اكزومبل ان وهو اكس بحال هكا اكزومبل. اش هنايا هو ا، وهنا اش مترابط 4 المرات كما كنشوفوا 4 اش اكسيتيرا. هذا هو الصيغه لا فورم ديال هذا المونو اتوميك. الوغ اش كيساوي لنا لو نومبر دو اوكسيداسيون؟ الوغ هذا العدد اللي عندنا هنا وهو بلس موان ان كيساوي لنا لا سوم، المجموع ديال لو نومبر دو اوكسيداسيون، يعني المجموع ديال النومبر دو اوكسيداسيون ديال سي و ا و بي الا جمعتيهم و اكس جمعتيهم كاملين كيعطينا ان. الوغ اكزومبل بحال هذا ان اش 4 بلس. الوغ لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا كامل، لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا كامل هو النومبر دو اوكسيداسيون ديال هذا كامل. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 1. سي بيان. الوغ علاش كيصلح هذا؟ باش نقدروا نجبدوا بحال ان. الا كنا عارفين ان لو نومبر دو اوكسيداسيون اش
كيساوي لنا بلس 1. دابا نفهموها. الوغ نقولو حنا النومبر دو اوكسيداسيون عارفينها اش كيساوي 1، يعني ان اشنو كنديرو هنايا، كنديرو ان بلس شحال عندنا من اش، عندنا 4 فاش في لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال ان ديال اش هما واحد كيساوي لنا 1 صافي. نكتبو حنا 1 عادي هكا باش نفهم. 1 كيساوي لنا 1. نجبدو لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال ان، يعني ان شحال كتساوي لنا ناقص 3. 4 في 1 4 إلا جبناها لهنا غتولي ناقص 4 زائد 1 ناقص 3، يعني لو نومبر دو اوكسيداسيون ديال ان كيساوي لنا ناقص 3. هادشي علاش كيصلح هاد لا سوم ديال ان انه كيساوي لو نومبر دو اوكسيداسيون. الوغ اكزومبل اخر الا كان عندنا اكزومبل بحال هذا سي ال او 4 موان. الوغ لا سوم ديال نومبر اوكسيداسيون ديال سي ال او 4 او اش او كيساوي لنا موان 1، يعني ناقص 1. سي بيان. وكنجبدو اكسيتيرا سي ال حيث او كيساوي لنا بلس ولا موان 2 على حساب اشنو عطينا في ليكزارسيس. هادشي غنفهموه في هاد البارتي الثانيه. الوغ هاد البارتي هادي شنو كتقول لنا؟ هاد الرومان شنو كتقول؟ كتقول لك ان توجور هاد اش هاد الهيدروجين ديما كيكون نومبر دو، حيت كيكون مضرب ضروري. الا كان بوحدو راه كيساوي زيرو. هو في الحاله فاش كيكون مضرب مع شي عنصر صافي. الا كان مضرب مع شي عنصر بحال ان توجور كيكون كيساوي لنا 1، توجور كيساوي لنا 1 الا بعض الحالات. دابا نشوفوا شكون هذا، صوف بعض الحالات صافي. غنشوفوا حنا بهاد بعض الحالات هنايا. الوغ بعدا نبرهنوا ان اش كياخذ لنا بلس 1. الوغ عندنا الماء اش دوزو ياك، حيت كيتفكك الماء اش شحال فيه جوج، يعني كيولي لنا جوج دو بلس، كيولي لنا بلس حنا بلس زائد عندنا هنا زائد او شحال عندنا هنا بلس وهنا جوج، يعني جوج بلس يعني موان 2 باش يكون ايكيليبر في هاد الرياكسيون. يعني هكا حيت كيتفكك الماء. يعني دونك اشنو كنستنتجو ان اش شنو بلس 1 لو نومبر دوكسيداسيون ديالو. داكشي اللي قلنا هنايا كيما فهمنا عدد لي دوغري هنايا كتحطهم هنايا. او شحال هو اي او حتى هو كيساوي لنا لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالو هو موان 2. هاد الجوج هادو ما كيتعطاوش في ليكزارسيس، هادو خاصكم حافظوهم في ليكزام ولا شي حاجه. هاد الجوج هادو خاصه الجوج خاصكم حافظين. هادو ماشي توجور ديما كيكونوا كيساويو موان 2 و بلس 1 صافي. كاين بعض الحالات. دابا نشوفوا هاد بعض الحالات. حيت كيكون بحال الا كان اش ولا او كان الكترو نيجاتيفيتي. الا كان الالكترو نيجاتيفيتي هاد او اش، فان في هذه الحاله كيكون الالكترو نيجاتيفيتي على داك العنصر كيكون لاصق فيه. بحال هذا اش الا كان الكترو نيجاتيفيتي على ان، فانه كيولي كيساوي اش شحال كيساوي لنا اش كيولي كيساوي لنا موان صافي. الكترونيغاتيفيتي ديالك ما كتوليش بلس، كتولي موان، لان هو الهيدروجين اكبر سالبيه صافي. اكزومبل بحال هاد ثلاثه العناصر هما اللي عندنا في هاد الحاله. ثلاثه العناصر فاش كيكون اش كيكون توجور كيساوي لنا موان بحال ال اش 3. هنا ديما اش كيكون عندنا موان. علاش؟ دابا نفهموها. وعندك حتى الاخرى سي ا اش 2 و ان 2 اش. هاد الثلاثه هادو ديما اش كيكون، حفظوا هاد الثلاثه ديما اش كيكون موان. بالنسبه للعناصر الاخرين كيكون بلس 1. علاش؟ لانه على حسب الجدول الوصفي، خصك تكون حافظ الجدول الوصفي. ولكن هاد الثلاثه الا حفظتهم راه مزيان. اشنو علاش الهيدروجين هنا؟ لان قلنا انه هذاك الكترونيغاتيفيتي على هاد العناصر الاخرين. الا جينا نشوفوا هنا كنعرفوا ان هذا الهيدروجين اكبر سالبيه من الصوديوم N2 الصوديوم، واكبر سالبيه من الكالسيوم، واكبر سالبيه من الالومنيوم صافي. الصوديوم والالومنيوم وهذا راه الهيدروجين كبر منه. باش كنعرفوها بالجدول الوصفي، خاص تكون حافظ الجدول الوصفي. الوغ كنعرفوا الجدول الوصفي كيبدا ب اش ال اي اكسيتيرا كيمشي حتى ل اف ار عقل هكا اش. المهم هكا الجدول الوصفي خاصكم نتوما قلبوا عليه. بي ار هنا، ام هنايا حسنا صافي هكا كيجي لهنا كيولي بي وهنا سي وهنا ان وهنا او وهنا اف.
هنا ا ال، هنا سي، وهنا بي، وهنا سي، وهنا سي ال اكسيتيرا، وهنا كيكون ضغط. هكا كيكون الجدول الوصفي. الوغ باش نعرفوا شكون هو الاكبر سالبيه والكترون نيجاتيفيتي. الكترون نيجاتيفيتي هما اللي كيكونوا هكا الفوق، صافي. الكترون نيجاتيفيتي هما اللي كيكونوا الفوق، اتجاه الفوق، وكيكونوا في هذا الاتجاه، في هذا الاتجاه كيكونوا الكترون نيجاتيفيتي. هذا هو اكبر سالبيه تكون في هذا الاتجاه. يعني الا جينا نشوفوا يعني شكون اللي اكبر سالبيه، اف اكبر سالبيه من او، او اكبر سالبيه من ان، ان اكبر سالبيه من سي اكبر سالبيه من بي اكسيتيرا. حنا ماشيين هذه اكبر من هذه، اكبر من هذه، اكبر من هذه. الفوق عاوتاني نفس الحاجه، اش كبيره من ال. نلقاو هنا فين نلقاو سي ا، سي ا هنايا، سي ا يعني سي ا كبر منه اش. علاش اش كبر من سي ا؟ دونك هنايا كما كنشوفوا اش الكترون نيجاتيفيتي على سي ا، دونك عليها قلنا كيساوي لنا موان زا اكسيتيرا. نتمنى انكم فهمتوا هاد الطابلو. هادشي راه قريتوه، قريتوه في العام الاول. نمحيو هذا. قلنا بعض العناصر هنايا نفس الحاجه بالنسبه للاكسجين. حتى الاكسجين تقدر تاخذ جوج حاجات، تقدر اما تاخذ موان زا، اما تاخذ بلس دو. فوقاش كتاخذ موان زا؟ الا كان جوج عناصر. هاد العناصر هما اش دوزو او 2 اي ان ا 2 او 2، صافي. اذا كان الاكسجين في هادو البيروكسيد، اذا كان بيروكسيد يعني كنقول بيروكسيد يعني اذا كان محصور اذا كان مع اش دوزو كان مع ان ا 2. هنايا كيكون الاكسجين لو نومبر دو اوكسيداسيون ديالو كيساوي لنا موان زيرو. بالنسبه للاكسجين حنا راه صافي ساينا نهضروا فهمنا. الوغ دابا الحاله الاخرى فاش كيكون هذاك الكترون نيجاتيفيتي. الا كان الكترون نيجاتيفيتي يعني ان بحال او اف 2، كنعرفوا ان او الكترون نيجاتيفيتي على اف او يعني ان لا نومبر دوكسيداسيون ديالو ما كيكون عندنا هنا موان زا، يعني الكترون نيجاتيفيتي كتبدل الاشاره كيكون بلس 2. نفس الحاجه بالنسبه لهذا كيكون عندنا هيدروجين 1، والا كان هيدروجين الكترون نيجاتيفيتي على هذاك العنصر الاخر كيولي بلس 2 بلس موان زا عفوا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هذا الكود، نتمنى انكم فهمتوا التوشيه ديال الالكترون نيجاتيفيتي والمسائل ديالها. الوغ المهم في الامتحان وكذا توجور كيعطيك اش كيساوي بلس 2 اي او كيساوي موان زا، صافي. باش كيصلح هذا الشيء، باش كيصلح هذا لو نومبر دوكسيداسيون، علاش كيصلح بزاف في هذا الكور ديالكم هو باش نديروا واحد الاليكيليبر بالنسبه لهاد الرياكسيون. كتكون عندنا واحد الرياكسيون بغينا نديروا الكيليبر راه كنخدموا هادشي، راه لان غادي تشوفوا واحد الرياكسيون صعاب شويه، ماشي بحال دوك الرياكسيون الساهلين كذا طق كتخدمهم طير. لا، كاين واحد الرياكسيون اخرين كيكونوا صعاب، ضروري انك تحسب لو نومبر دوكسيداسيون ديالهم. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا هادشي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله باش نكملوا الكور ديال الشيمي ان شاء الله.